السلام عليكم، مساء الخير عليكم متابعين صفحة جنة العروس. جمعة مباركة. اخترا هذه جبنا لكم غير l'affaire. عندنا جنة العروس تلقاو غير l'affaire. كراكو chargé دار 780. تفضل نعت لهم الخدمة، نعت لهم la charge، يجي chargé ويجيب les couleurs. même نعت لهم السروالة، نعت لهم السروال يجي مخدوم على les côtés وفيهم مرش. كاين في la couleur disponible، كاين في الزيتي، كاين bleu roi في l'argent، كاين في الغوش، وكاين في ال bleu roi، وكاين في ال noir، وكاين في القلونه. تفضل نعت لهم باش نعت لهم l'arrière. L'arrière يجي chargé، يجي chargé. شوف la charge من اللور، حاجة ما شاء الله. عندنا توصيل 58 ولاية والدفع عند الاستلام. نطلب منكم حاجة صغيرة برك، مدونا تعليق في la page على المعاملة وعلى الموديل، مدونا رايكم ربي يجازيكم. Même ال modèle هذا كان بزاف يسقسي يقول لك est-ce que مسجف ولا هذيك، يجي فيه الدخلاني من تحت، يجي مسجف، يجي خدمة bien finie، مخدوم bien fini. وفيه les tailles، راح نقول لكم les tailles من 38 حتى ل 48. كان اللي تحب دير سروال هكذا خفيف، سروال مدور، يجي قلب السومه دار 750 بالسروال مدور ولا بالسروال شلقه. كما قلنا لكم عندنا توصيل 58 ولاية والدفع عند الاستلام. كان اللي تحب تزيد معاها طربوش، طربوش تزيدي 100,000، يجي ساير داير. العقبة الفيديو خلاف. السلام، مرحبا.